بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده بقى لازم تنتبهوا وترجموا كده معانا الحواديت السحريه دي. معانا شويه حسابات عايزينكم تراجعوهم معانا. غيرها برضه ايه بالبلدي كده. تمام. خدت من ابراهيم 10 جنيه سلف وقعت مني. تمام. رحت واخد من عم طه 5 جنيه سلف، يبقى انا كده مستلف 15 جنيه. تمام. ال 5 جنيه اللي خدتها من عم طه جبت منها ورده ب 3 جنيه. تمام. وبقى معايا منها 2 جنيه. تمام. رجحت لابراهيم جنيه من التسعه اتبقى له 10، يبقى من العشره اتبقى له 9 جنيه. 9 جنيه. ورجحت لعم طه جنيه من الخمسه يبقى له 4 جنيه. يبقى له 4، 4 و9 13. وجبنا الورده 3 جنيه يبقوا كام؟ يبقوا 16. من واحنا كان في الاساس المبلغ 15. 15 جنيه سلف. يبقى في جنيه زياده كده جه، الجنيه 16 ده جه منين؟ صح كده. عايزين نعرف بقى فين الجنيه ده؟ اظن كده احنا قلنا الكلام بسرعة، نعيده تاني بالراحة عشان خاطر تقدروا تستوعبوا السؤال ايه في الاخر. احنا دلوقتي ايه كل اللي هنعمله ان احنا عايزين نشغل دماغنا بعملية حسابية سهلة خالص. يعني هاخد من ابراهيم 10 جنيه سلف. تمام. وقعت مني، يبقى كده في نيه السلف ان انا ارجعها لمين؟ لابراهيم. لابراهيم هترجع له ال 10 جنيه. هرجع له ال 10 جنيه، هي وقعت مني بس انا واخدها سلف. صحيح. هروح جاي واخد من عم طه 5 جنيه سلف. 5 جنيه، ادي 5 جنيه. ادي 5 جنيه سلف اهم. صح كده. ادي ال 5 جنيه قدامنا اهم. 5 جنيه. انا كده واخد كله كام مبلغ على بعضيه؟ اخدت 15. عشان في 10 القديمة. السلف بتاع ابراهيم اللي وقعت مني. صح. رحت جاي جايب من الخمسة جنيه ديت، انا حر انا واخدها سلف. تمام. هجيب منها اللي انا عايزه، انا كده كده المفروض ان انا اسدد الخمسة جنيه. تمام. هجيب بثلاثة جنيه الوردة الحمراء اللي قدامنا ديت بثلاثة جنيه. حلو قوي. اتبقى معايا من الخمسة جنيه كام؟ اتنين جنيه. فانا عشان الراجل في نية السداد رجعت ابراهيم من العشرة جنيه اللي وقعت جنيه. حلو. اتفضل يا عم. ابراهيم دي عندي كام؟ 9 جنيه. 9 جنيه. ورحت مرجع لعم طه من الخمسة جنيه اللي انا واخدها منه جنيه، يبقى ليه عندي كام؟ يبقى كده ليه انا كده ليه 4 جنيه. يبقى 4 جنيه. اما نيجي نقول انت ليك 4 وابراهيم ليه 9. صح. يبقى 4 و9 كام؟ 13. 13 وجبنا الورده ب 3 جنيه يبقى كام؟ حصل، يبقى 16. طب ازاي لما المجموع كله في الاساس 15؟ الخمسة جنيه اللي انا واخدها منك والعشرة جنيه اللي انا واخدها من ابراهيم. صح. فاللي يقول لنا الحل بتاع ديت احنا معاه، بس يقول حاجه مقنعه. تمام. ما يتكلمش وخلاص، ده كلها عمليه حسابيه. صح. ولو حلتوها يبقى في هديه مننا ليكوا، ان احنا ممكن نقول لكم في الحلقه الجايه على حاجه عمليه حسابيه برضه كده. تمام. والمكافاه بتاعتها ان احنا هنعرفك الجنيه الزياده بتاع ال 15 جنيه بتاع الحلقه دي. بتاع الحلقه دي. ايوه. جه ازاي. تمام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ايش عليكم السلام. سلام ابراهيم. ما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك علشان خاطر نقدر نكمل لكم حلقه جايه، نقول لكم فزوره جديده ونديكم حل الفزوره القديمه. سلام.